اخبارك اشكرتك، شلونك، شلون الفريق مالتك بعد ما بلعناكم 3 بسكلكس كلفات؟ حبيبي زينين، يسلمون عليك، وانت شلون الفريق مالتك بعد ما بلعناكم 4 بملعب كوبتو؟ ابني قواد، اقول لك انا اقول الواحد يستر الثاني، والله يحب الستر. يلا خد اللعب. شباب، دفاع دفاع، لا حد يهاجم، دفاع، الله ينتقم من عندكم، راح تطيعون العرج من حلقي. يا الله بعد اللعبة منها حلوة واضحة 4K، كان على ابوك لا حتى ال 4K ابن المطيع. عندك اللعبة جبت لي فتق، وهاي اللعبة بواسير، اللعبة جاي يمكن حتى راح تحبني من الله ياخذك. هاك شوف سجلوا علينا. اخويا كان اشكرت، انا ما قلت لك لا تنزل بعد ديفيد علبة اساسي لان ما يعرف يدافع. لا انت غلطان غلطان، هو يعرف يدافع، يعني قلت البارحة رادوا يسووا لي عملية اغتيال بس هو دافع عني. اخويا من الاخير شوفوا هذا اراوخو، اذا ما تشوفوا له حيل بالعباس انزل له الشوط الثاني بدريل. حبيبي الغالي، ولك هو انت خاشوقه ما بيك يشيل انه بدريل دستغر. اقول اخويا ابو عباس، شوف السقف مال ملعب الكوب 2 يخبل، دخلت خلص اللعبة اللي خلي بيريزا يتصل على بورتا يقول له منين جبتوا هذا السقف؟ اقول شنو انت من المساء قاعد تمسج علي اخوي زلمة، انت اذا بيك خير تعال افتح ساحة. لا والله اعذرني، انا ما افتح ساحة ويا واحد مقضية يبكي ويريد العالم تتضامن وياه. لك تقعد هنا وسكيت انت وهاي جوارب امك اللابسه المشققه قاضي مسجل على ختافي ولا اسبال ماس وخابص الدنيا. لك ابن المطي تحكي على جوارب امي، وهاي الذكرى الوحيدة اللي باقيت لها من ابوي دبلعوا. لك عاش ابن عمتي سنة. ولد القواوي شفتوا كشوا، لا تستفزوني، اذا تستفزوني النوم اطلع لكم القوة ما تكلها نبض الجول من الجول جول. شوف هاي الحركة جديدة امس تعلمتها شلون تخرج من الضغط. اخ شنو هذا حرامي؟ ولك لا تبوك باكيت جقارته ولا مشتري بالدين والله. يا ولد باعوا فوق باعوا. لك شنو هذا شيء من بعيد ما ينشاف، شنو هو؟ ولكم هذا ترتيب نادي برشلونة. هاي شنو انتهت اللعبة؟ يلا هم زين فزنا يا اخي. نادي برشلونة والله خطيه، من كنت انا صغير كان يعذب بيهم كريستيانو، وهسه من كبرت راح اعتزل بالنقامه طلع لهم، يعني والله خطيه، يختلفون المعذبون والضحيه هي واحدة.